خرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يدعو الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر عند الملائكة والروح بكل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أم يكون الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله صوف تارى ما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم بينة ما أمر لعبد الله مخلصين له الدين فيقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك من القيمة من الأذكار من الكتاب والمشركين في نار جهنم خالد لا يكشر بريا إن الذين آمنوا يسألوا لا يكشر بريا زعم ربي جنات وأن تجري من تحتها خالد في أبد رضي الله عنه وارض ذلك مباشر والتين والزيتون وطور سينين هذا البلد آمن لقد خلق الإنسان في هذا التقويم ثم عرضنا أسفل سافلين إلا الذين آمنوا بالصالحات فلهم أجر غير ممنون ما يكذبك بعد بالدين ليس الله بحكم الحاكمين اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إنه سيطغى إذا هوتنا إنا إلى ربك رجع أرأيت الذي ينهى فصلى أرأيت أنك الهدى أمر بالتقوى أرأيت كذبت والله بأن الله يرى كلا لن ينتهى أسفا بالناس يأتي ناس بخاطف ناديا والزبانية كلا تولد المقترب لما شاء لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإنا مع العسر يسرا إنا مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب لا ربك فارغب والدوا وليس جاء ما ودك ربك ما كلا للآخرة خير لك من الأولى لسوف يعطي ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى أما الذي فلا تقهر أما السائل فلا تنهر أما ابن ربك فحدث